يعطيكم العافية. bonsoir. تمام؟ حضرتكم طالبين شيء عامل صيانة؟ ايه برجع بحكيك. ايه انا شو الموضوع؟ بصراحة ال AC، ال AC كثير قوي، يعني ثلجت، شو ما عملت ما عم بدفى، please هلكني. يلا لحظة ما تعتلي هم. please بشرفك. يا مسيو. شو عم حسيتي حالك دفيتي؟ احسن شوي؟ ايه احسن. احسن. تكرم عينك، اي شيء بدك اتصلي فيي، ها؟ نحن دائما بالخدمة. يا اهلا وسهلا بالاذن. يعطيكم العافية.